في أحد أحياء القاهرة داخل شقة صغيرة لكنها دافئة، كانت سلمى تتنقل بين المطبخ والصالة تحضر مائدة الإفطار وحدها. قطرات العرق تنساب على جبينها من حرارة المطبخ، بينما أطفالها ياسين وملك يجلسان بصمت في زاوية الغرفة يراقبان عقارب الساعة بانتظار أذان المغرب. على الأريكة جلس الأب حسام، لكنه لم يكن موجودا حقا. عينيه شاخصتان في شاشة هاتفه، يتصفح بلا اهتمام، بينما عقله في مكان آخر. منذ سنوات لم يعد رمضان يحمل له ذلك الدفء العائلي، أصبح يراه مجرد أيام تمر مليئة بالمسؤوليات والطلبات. يخرج مع أصدقائه بعد الإفطار، يعود متأخرا، ولا يكاد يشعر بتفاصيل حياة زوجته وأطفاله. في إحدى الليالي وبينما كان حسام يستعد للخروج، سمع صوت ملك تقول بصوت خافت: بابا، ليه ما بتقعدش معنا بعد الفطار؟ نظر إليها للحظات ثم قال مبتسما وهو يربط على رأسها: مشغول يا حبيبتي، عندي شغل مهم. لكن الحقيقة أنه لم يكن لديه عمل، بل لقاء آخر مع أصدقائه في المقهى. خرج وأغلق الباب خلفه، تاركا وراءه زوجة مرهقة وطفلين يشعران بالخوف من فقدان وجوده. في تلك الليلة جلست سلمى على الأريكة وحدها، تشاهد فانوس رمضان الذي يضيء الغرفة بخفوت. شعرت بوحدة قاتلة، ليس لأنها وحيدة، ولكن لأن الشخص الذي يفترض أن يكون بجانبها كان غائبا رغم وجوده. أما ياسين فقد قرر هذه المرة أن يراقب والده. جلس مع شقيقته ملك عند النافذة يحدقان في الشارع الخالي، كانا ينتظرانه. وفي الخارج وقف حسام أمام منزله ينظر إلى الأعلى، فرأى ظلال أطفاله خلف الزجاج. لأول مرة شعر بثقل نظرتهم. لم يكن ذلك مجرد انتظار عادي، بل كان نداء صامتا يطلب منه العودة، ليس إلى البيت فقط بل إلى دوره كأب. أخذ نفسا عميقا ثم قرر العودة. فتح الباب ببطء فوجد سلمى جالسة في الصالة وعينيها ممتلئتين بالدموع. اقترب منها بهدوء وقال: أنا آسف، ممكن أبدأ من جديد؟ لم تتحدث، فقط أشارت إلى السفرة حيث كانت بقايا الإفطار ما زالت على الطاولة. جلس بينهم، أمسك يد ياسين ثم ضم ملك إلى صدره. شعر في تلك اللحظة بشيء كان يفتقده منذ زمن: دفء العائلة. في تلك الليلة لم يخرج حسام. لأول مرة منذ سنوات قرر البقاء، وحكى لأطفاله قصة عن رمضان في طفولته تماما كما كان يفعل والده معه. لم يكن التغيير سهلا، لكنه بدأ بخطوة واحدة، خطوة العودة إلى قلب عائلته.